السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. تشكل الإصابات العرضية داخل المنزل وحوله مشكلة صحية كبيرة في جميع أنحاء العالم. كل عام تترك هذه الإصابات الآلاف من الأطفال المعاقين بشكل دائم. تعد هذه الحوادث من أحد أكثر أسباب الوفاة شيوعا بين الأطفال الصغار. للأسف تحدث هذه الحوادث في عالمنا العربي بنسبة أكبر بكثير من العديد من الأماكن الأخرى في العالم بسبب الإهمال وقلة المعرفة، حيث يكون الآباء غير مستعدين لمثل هذه الحوادث، في حين أننا لا نستطيع منع جميع الحوادث، إلا أنه يمكننا تجنب أضرار كبيرة قد تحدث لأولادنا ولأحبائنا إذا كنا على استعداد للتصرف بسرعة قبل الحصول على مساعدة مهنية أو طبية. من الممكن تجنب معظم هذه الحوادث من خلال زيادة الوعي والتحسينات في البيئة المنزلية. في هذا الفيديو سأتحدث عن زيادة الوعي وكيفية الاستعداد لهكذا حوادث صغيرة التي قد يزداد الضرر إذا لم نكن مستعدين لها. من فضلكم اشتركوا بقناتي ليصلكم كل جديد، ولتستفيدوا من المعلومات بالضغط على زر سبسكرايب باللون الأحمر أسفل يمين الشاشة، وشكرا لكم. أثناء سعيك اليومي للتعامل مع الضغوطات الاجتماعية والمهنية، من المهم جدا أن يكون لديك خطط جيدة وعملية تساعد على الحماية والحفاظ على صحة وسلامة عائلتك وأحبائك. بينما تكونين مشغولة معظم يومك في العمل أو العناية بأسرتك، من الضروري أن يكون لديك صندوق فيه أدوات الإسعافات الأولية الأساسية التي قد تساعدك وقت الطوارئ والحاجة، لأنه لن يكون لديك الوقت الكافي لحظتها للجري من مكان لآخر للبحث عن أدوات الإسعافات الأولية. إنما يجب أن تكوني معدة مسبقا وحاضرة في كل وقت. من المهم أن تكون أدوات الإسعافات الأولية في مكان محدد من المنزل جاهزة للاستخدام وقت الطوارئ. سيقلل ذلك من بعض الضغوطات التي سوف تواجهينها أثناء الأوقات الصعبة والتحديات لرعاية أفراد أسرتك بالطريقة الصحيحة. مجموعة الإسعافات الأولية ضرورية في المنزل والسيارة أيضا، حتى تتمكني من التعامل مع الحوادث والإصابات الطفيفة في أسرع وقت ممكن. ويجب حفظ صندوق الإسعافات الأولية في مكان بارد وجاف وبعيدا عن متناول الأطفال. صندوق الإسعافات الأولية يجب أن يحتوي على اللاصقات والضمادات من مختلف الأحجام والأشكال، ضمادات الشاش الصغيرة والكبيرة المعقمة، كرات قطن، كمادات باردة سهلة الاستعمال، ميزان حرارة، ويفضل أن يكون رقمي، مسكنات للألم، أدوية مضادة للإسهال، دواء للسعال والبرد، أقراص مضادات الهستامين لعلاج الحساسية، محلول غسل العين، كريمات طفح جلدي مثل هيدروكورتيزون، كريم أو رذاذ لتخفيف الحكة من لدغات الحشرات، كريم مضاد حيوي لعلاج التهاب الجلد، دبابيس الأمان بأحجام مختلفة، قفازات بلاستيكية معقمة للاستعمال لمرة واحدة، مناديل كحولية مطهرة، ملقاط ومقص طبي، مناديل التنظيف المرطبة خالية من الكحول، شريط لاصق طبي، وطبعا أرقام هواتف الطوارئ. بالإضافة إلى ذلك يجب الاحتفاظ بكتيب أو دليل تعليمات الإسعافات الأولية وكيفية تطبيق الإسعافات الأولية، واقرأ الدليل وكيفية استخدامه مع استعراض ذلك مع أفراد عائلتك. يجب عليك فحص الأدوية والبطارية بانتظام للتأكد من عدم انتهاء صلاحيتها واستبدالها إذا لزم الأمر. شاركوني بآرائكم، هل تحتفظون بأدوات الإسعافات الأولية في المنزل؟ من فضلكم اشتركوا بالقناة وتابعوني بفيديو جديد، ودمتم أنتم وأفراد عائلتكم في سلامة وصحة وأمان الله. شكرا لمتابعتكم.